السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الحالات ديال ال TVA. كبداية ناخذوها في الحالة ملي كيكون ال taux 20%. في هذا ال chapitre ما غاديش ندخل معكم في التفاصيل ديال la TVA، حيت غادي نعاودو نشوفوها في الدرس ديال la fiscalité وغادي نتعمقوا فيها اكثر ونشوفوا فيها مجموعة من الامور، ولكن نتوما في هذا الدرس غادي يهمكم بعض الامور. بالنسبة لينا فاش كيعطيونا واحد ال montant hors taxe، après هاد ال montant hors taxe فاش كنضربوه في 20% علاش كنحصلو؟ شنو كيعطينا؟ مثلا ناخذ ال montant hors taxe اللي هو 10000 درهم، غادي نضربوه في ال taux ديال 20% غادي يعطينا 2000 درهم. donc هاد 2000 درهم اللي حسبنا هي la TVA. بالنسبة للحالة فاش كيكون عندنا ال montant TTC، يعني داخل فيه la TVA، كيفاش غادي نديرو باش نحصلوا على ال montant ديال TVA في الحالة ديال ال montant TTC؟ فكنديرو ال montant TTC كنقسموه على 1.2 وكنضربوه في 20%. فمنين كنقسمو على 1.2 كيعطينا ال montant hors taxe، كنضربوه في 0.2 20% باش يعطينا ال montant ديال TVA. ناخدو كمثال ال montant TTC اللي هو 12000 درهم، غادي نقسموه على 1.2 ونضربوه في 20% غادي يعطينا 2000 درهم اللي هو ال montant ديال TVA. وكاين méthode واحدة اخرى ملي كيكون ال montant TTC في الحالة ديال taux 20%، كناخدو هاد ال montant TTC وكنقسموه على 6. ناخدو كمثال نفس ال exemple اللي درنا قبل، 12000 درهم بلاصة ما نقسموها على 1.2 ونضربوها في 20% باش نحصلو على 2000 درهم ديال la TVA. شنو غادي نديرو؟ هذيك 12000 درهم غادي نقسموها على 6 كتعطينا 2000 درهم. donc يا اما نقسمو على 1.2 ونضربو في 20% اولا نقسمو على 6 ونحصلو على ال montant ديال ال TVA. يعني اللي جاتكم سهلة ديروها، لكن هذه في الحالة ديال ال taux 20% راه ما كتخدمش مع les taux الاخرين 14 7 10. donc كنقسمو على 6 في الحالة ملي كيكون عندنا ال taux ديال TVA 20%، ولكن ملي ما كيكونش عندنا ال taux ديال TVA 20% donc كنخدمو les méthodes الاخرين. اما في هذه الحالة هذه ديال ال taux 20% كنشبرو ال montant TTC كنقسمو على 6 كيعطينا automatiquement ال montant ديال TVA بلا ما نضربو في 1.2، نقسمو على 1.2 pardon ونضربو في 20%. وفي بعض الحالات كيكون عندنا ال montant TTC وحنا باغيين ال montant hors taxe، فكنشبرو ال montant TTC كنقسمو على 6 باش ناخدو TVA، وهذيك TVA كنضربوها في 5. donc نشبرو ال montant TTC automatiquement، نشبرو ال montant TTC نقسمو على 6 نضربو في 5 غادي يعطينا ال montant hors taxe. donc بالنسبة لل montant hors taxe نقدروا نخدموها ب deux méthodes، يا اما نشبرو ال montant TTC ونقسموه على 1.2 غادي يعطينا نيشان ال montant hors taxe، اولا نشبرو ال montant TTC ونقسمو على 6 ونضربو في 5. في بعض الحالات كيعطيك نيشان، كيعطيك ال TVA وكيقول لك حسب لي ال montant hors taxe، فكنشبرو هذيك ال TVA كنضربوها في 5 كتعطينا ال montant hors taxe. واذا شبرنا ال TVA وضربناها في 6 غادي تعطينا ال montant TTC. ودابا حنا في هذه الحالة فاش كنهضروا في le taux ملي كيكون عندنا ال taux ديال TVA 20%، نساو ليا 10 ونساو ليا 14 ونساو ليا 7. دابا حنا كنهضروا في ال taux ديال 20%. في هذه الحالة ملي كيكون عندنا ال taux 20% وبغينا ال montant hors taxe راه كنقسمو على 6 ونضربو في 5، اولا كنقسمو ال montant TTC على 1.2 كيعطينا ال montant hors taxe. ناخذ مثال، اذا شبرنا 12000 درهم قسمناها على 6 وضربناها في 5 فغادي تعطينا 10000 درهم اللي هو ال montant hors taxe. شفنا الحالة الاولى ملي كيكون ال taux 20%، ودابا غادي نشوفوا الحالة الثانية ملي كيكون ال taux ديال TVA 10%. فاش كيعطيونا ال montant hors taxe وكنبغيو نحسبوا ال TVA، فكنشبروا هذاك ال montant hors taxe كنضربوه في 10%. مثلا ناخذ ال montant hors taxe اللي هو 2000 درهم غادي نضربوه في 10% غادي يعطينا 200 درهم اللي هو ال montant ديال ال TVA. ومني كيكون عندنا ال montant TTC وكنبغيو نحسبوا ال TVA، فكنشبروا هذاك ال montant TTC كنقسموه على 1.1 وكنضربوه في 10%. كمثال عندنا واحد ال montant TTC اللي هو 1100 درهم كنقسموه على 1.1 ونضربوه في 10% فكيعطينا ال montant ديال TVA اللي هو 100 درهم. وكاين méthode واحدة اخرى ملي كيكون عندنا ال montant TTC وكنبغيو نحصلوا على ال TVA، كنشبروا ال montant TTC وكنقسموه على 11. غادي ناخذ نفس ال exemple اللي خدينا قبيلة خدينا 1100 درهم وقسمنا على 1.1 ضربنا في 10% عطاتنا ال montant ديال TVA. وجا دابا. شنو غادي نديرو؟ غادي نشبرو هذيك 1100 درهم، يعني ال montant TTC، directement غادي نقسمو على 11، غادي تعطينا 100 درهم اللي هو ال montant ديال TVA. Donc دابا كاينه جوج ديال les méthodes: يا اما تقسموا على 1.1 وتضربوا في 10% في الحالة ديال ال taux ديال 10%، يا اما directement يكون عندكم ال montant TTC كتقسموا على 11 كيعطيكم ال montant ديال TVA. اللي جاتكم سهلة خدموا بها. ومني كيكون عندنا ال montant TTC وكنكونوا باغيين نحسبوا ال montant hors taxe، فعندنا جوج ديال les méthodes: يا اما نشبروا هذاك ال montant TTC ونقسموا على 11 ونضربوا في 10 غادي يعطينا ال montant hors taxe، اولا نشبروا ال montant TTC نقسموا على 1.1 غادي يعطينا ال montant hors taxe. مثلا بعض المرات كيعطيك ال montant ديال TVA، بحال l'exemple اللي فات، 1100 درهم قسمناها على 11 عطاتنا 100 درهم. نفترضوا عطاك ال montant نيشان، عطاك ال montant ديال TVA، قال لك 100 درهم، عندنا واحد ال montant TVA 100 درهم، donc كتشبر هذيك 100 درهم كضربيها في 10 كتعطيك ال montant hors taxe في الحالة ديال ال taux 10 في 10%. اولا ال méthode الثانيه، كتشبري ال montant TTC كتقسمو على 1.1 كيعطيك directement ال montant hors taxe. ناخذ مثال، montant TTC 2200 درهم، غادي نقسمو على 11 وغادي نضربو في 10 غادي يعطينا 200 درهم اللي هو ال montant hors taxe. Donc خدمنا الحالة الاولى ملي كيكون عندنا ال taux 20%، والحالة الثانية ملي كيكون عندنا ال taux 10%، ودابا غادي نخدمو الحالة الثالثة ملي كيكون عندنا ال taux 14%. D'accord، عندنا واحد ال montant hors taxe وبغينا نحسبو TVA، فكنخدمو تقريبا نفس ال méthode، كنشبرو directement ال montant hors taxe كنضربو في ال taux TVA، سواء كان عندنا 10%، 14، 7، 20، كنشبرو ال montant hors taxe كنضربو في ال taux ديال TVA. Donc ال montant hors taxe غادي نضربوه في 14% في هاد الحالة هادي ملي كيكون عندنا ال taux 14%. كمثال، 30,000 درهم إذا ضربناها في 14% غادي تعطينا ال montant ديال TVA اللي هو 4200 درهم. ومني كيكون عندنا ال montant TTC وكنبغيو نحسبو la TVA، فكنشبرو هذاك ال montant TTC كنقسمو على 1.14 وكنضربو في 14%. كمثال، عندنا ال montant TTC اللي هو 22,800، إذا قسمنا على 1.14 وضربنا في 14% غادي تعطينا 2800 درهم اللي هو ال montant ديال TVA. بقات لينا آخر حالة، هو ملي كيكون عندنا ال taux 7%. Donc شفنا ال taux ديال 20%، 14، 10%، دابا بقى لينا ال taux ديال 7%. نفس ال calcul اللي طبقنا على les taux الاخرين غادي نطبقوه حتى على هاد le taux. ملي كيكون عندنا ال montant hors taxe وكنبغيو نحسبو TVA في الحالة ديال ال taux 7%، فكنشبرو ال montant hors taxe كنضربو في le taux ديال TVA. Donc في هاد الحالة غادي نشبرو ال montant hors taxe غادي نضربو في le taux ديال 7%. كمثال، عندنا ال montant hors taxe 5000 درهم، غادي نضربوه في 7% غادي يعطينا ال montant ديال TVA كيساوي لنا 350 درهم. ومني كيكون عندنا ال montant TTC وكنبغيو نحاسبو ال montant ديال TVA، فكنشبرو ال montant TTC كنقسمو على 1.07 وكنضربو في le taux TVA اللي هو 7%. مثلا عندنا ال montant TTC هو 8560، ملي غادي نقسمو على 1.07 وغادي نضربو في 7% غادي يعطينا ال montant ديال TVA اللي هو 560 درهم. D'accord، هنا كيتسالى هذا الفيديو هذا، نتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله. اللي ما فهم شي حاجة يخليها لي في commentaire او لا يتواصل معايا في الواتساب، اي سؤال غادي نجاوب عليه. Merci pour votre attention.